عشان زوان وادي السوجة بكل شيء، مريم هذا كل شيء، واتزين وسيدي لنا غجاظة لبني دريين كل شيء يصير مريم سعادة صنعت كل شيء آخر خال كل شيء جوا الغيطة كل شيء. بنادي ولي سنة 3 بندير سوق بندير غير المال هذه اللي يرحب على كل شيء، وهذا العرس وروح ذا العرس ما يمشيش موقع العرس كثر غير هذا المال ولا نتعلم سيدي حقون هالدخ حقون البر سيدي سجلات تذوق غير نشاط يغزى تذوق غير نشاط والباقي يصير برج غرتاد غرتاجيت وانا تقصر نظام على كيفهم عاد يفرق سيدي ولي الفرق لي منزل والصور يوذن رشقا يجود على كل شيء يشوش الجديد لم بعد غير هذا الكلام ولا وين يجي المكتوب ويسلموش ولا وين عم فرقا أو كلهم شيء وكل جواز فرقا طرف عاد روحها صل وترحبنا على هذا روحي وكان نضرب على كل هذا روحها خاصة سقوا لي هلا عشورة هلا عشورة هلا شو بنت هلا كل مريم ما يكون على ما مريم وصلنا خلخال كل شيء لكن أنت تجي اللقة أنت اللقة والو أكو سنة وسنة شاملة عروض وثار شاملة هي جايين الصلاة كل شيء يقدر وهذا قصار وسيلية هذا المال والمطلوب عن كل حد يروح هذا نصبر وأروح الشيء الدين مريم هذه المكتب وسلم موسل وفرخا أقول لهم أنا عم يبدين هذا دي أفريقو بوش أفريقو وسلم موس أكسين وقود فن 2000 أفريق 2000 أو بندير 2000 يرقص هذا ما كان ولا حد لا يتحرش كنت ما يزعبط التفاين على غير شيء أكلنا بكيف هذا كان السجاد الزياد كانوا السمان والسجاد أكل يتين سهلا هلا السجاد من سنة عشورة ديما والخليصة طول يتين خلاص لكن لقى والو فسد الدرج اللقى ذا الجمال ديال الصور تنجم وتنجم غير هذا قال 500 ونتغاظ لكن شوية بقى مطرد نعم شوية بقى مطرد على عندنا باللي شباش السربة ذي السلا هذا عزم السلا السربة تقصص إنسان ولا لا تقصص وعند الثانية ما درس خلنا شباش داخل تسلوت وهذه وثينا ما تسربه لا يتقلنت ولا كانت هذا لكن جاي والو يتفرج الغاشية والو ولا الشيء السوجة حوالي الغاشية هذه بعد الذي من تذكر السلمان وكل شيء وهذه لا يحوج الضرب من تفرج القيم إما لا يعني انت سهلة السوية إلا بعد صالح مزيان 4 يرد مريم أنا كنت في سنة درخص تقول سنة درخصا ولي ما دخل رجال ولي حاجة خلا درجة تنطر وذا القلنا يسرق زياد ولا زين السوجة عندنا تعالتي أفرا هذا الحاج ودينا زيك الشخصيات كثيرة ندير قدينا هذه لعبة كثيرة نديس إيش في لعبة كثيرة نديس قال
أم بوحلاوة ذا قول هي بيسي تقل يعني تقل جنبو حلابة قول بيس تسمى نسمى ولا خلان سوا عشان تسمى أبو حلاوة الشوش مريم كل شيء أما لا ذكر ذروة مريم والثاني أكل فلان فلان أكل يلا بوينك والكر والتعذير وليش وضع خمس سوجة بدون ذجن وتعنتي الوجه يجيك مريم ظهر يجيك حناش لنا خالد يتقربع كل شيء يتقربع لك لا ملوك الله يربحه أزلت يدينا ذي الله حضرت والله والو لا واحد يتحرك لا مشي خد من المهم عاد تقن في اللعبة هذا جنازتين وتقن في اللعبة هذا في جزيرتين هاجيني نعظم خمام وسيني غرير وجنازة في الفني يوزين وهرقمن أموال وهرقمن هذا في اللعبة ويجزم زوري ويجي تبعيد وجينا من عدا جزيرتين أفرا وجينا وتقصرنا أيضا عذاب معنا واسم فرق الدعوة تاينت الشاوشي ذي نمشي قراض الشاوشي هذا الفيستة تبجانت سروال وهذا رقم الشاشين هذا رقم من الفيستة ذي نابجانت وهذا إذا كنت تدبر باش طول متى تسوى لو قدين الشوش متى ديسو متى الفايت متى يخدم ذي النت ذي نصاف شايب عشورة هي عاد مريم الشوش عاد مريم ولي أنت يا مريم أنت تهرب القصد مطوط وتصنعي ما تقدر أخلها له كل شيء دوين الشوش أقل ندار يا مريم غير ما يلو يروي مريم وهتبعنا السوير ولا تشوش ولا تعطي لكن كانوا خليني ما يتخطى شيء من شنو تخطى شقة بالله أي لقليل توي تواد واللي كان دربعنا نيتين هاتين دي أفرنكو هو بويش ويبلاد الجيز شوش ولا نبصل لك كلا فكر زي شي تسوي مسزرنا نصوف ندير أقلان الزرنا أنت كنت الزرنا أخصب محسوب ولو الشر الزرنا كتاثن هلا نجي ضموثن يتاث الغيطة إلا نتعدو قربايا الحمد ربي يتاث الغيطة أنت كتاثن الغيطة إلا كان يجي نعدى الموت وخال الغيطة محسوب والتقل شولاش إلا هو وبونا بقات مدين وبونا نيموت لكن سيتاث الغيطة في الموت خلاص هذه هي الموقف القناة ذو الغمون من هذا ما جينا له الشفا هذا القناة ذو الغمون جيف والجيف التقلان كل هذا يقلان يقلان أما الغمض القرد والجيف الصر هذه هي يا أخي كيما كتيري المدين الشوية كيما كتيري أجي واحد خمسة شجر اسمه قال الشوش في المريمة يبنى دلنا الأخرى يجي تولي شعشرة ولا أروح يا أكسر نظر القسم كلها أروح أموثن هذا هي سواني يذكر الشجاب الليل صعصورة التلين ديما لو قدينا الشوشي التيلي جمرية ما التيليهيش شمو سنة التاويم لو قدينا كنوي تحتفل تاويم لا بأس تحوسنا
هذا هو نسبت الدخل ودولا داغن في البر أكسن تضدات والشخص موغر يغزو التغن البر هذا سندلت ذي البر دلت هجمة ذوك ساغي لنايا وضرب عملنا هذا اللي تقصر مليح عافية بعد مفرق خلو قلبي خلاص مريم يودوا على القصة الناس الشوش ما يبود القصة الرضا باش يودوا على القصة نسوا عشان ثلاث يا أخي سهلة شورى هلا هلا تخلى شورى هلا وقدني كتير التسن ديما نسن التسن ديما يتقصرني التسن ديما منسن قال له كيف تلغن عندنا والو تروح عن وحسن عشان عن مليح لا الشوش لا ودين ودي يغلمح في الوقتين انشال خلاص خير علي هلا بس خير أمان هذه هي يا أخي كم السنة تقمر قدنا مهند؟ لا نتقل سيدي 10 أيام 11 يوم 15 حتى 15 والبصل على قدنا والفراخ على تعدى 10 منيل خلاص هي لا انت تقول بعدين توسع تقول قصر غير ذاك أربعة صبح تسلسل يسرح عاد يسرح وده هو ناقص أيضا ناقصين وكان أربعة غشايدا على الغشا من تحول الغشا يقدر ليش ما تساوي من وقتنا السيلة ديال الغشيد ودي متى مثلا بلا شي ب10 سيلة تمسلقة من لاش المشاكل وين تحلها من والو مع الخدمتين وشحال كيف خير غير ما يلوي حسن موسين ما تقول التي ما يدير لا عشاء لا غدا لا والو ما دير والو هذا عشان دير 50 سنة كان ضرب عند فرا خلاص هي يدينا ودينا إجاتنا ودينا الغدا إجاتنا من شي الفرا لا والو ساعتين زمان ساعتين ديال تقصير صور تقصرني اسمعنا نت لنا يا دي ترى نقار تسند ترى تقريب ذي الدار انا استرينا الوحش مثلا انا وانا موت الخلا هذا حاجه الخصوص كل واحد وانا موت الخلا هذا السر ديالنا مليح ومليح والدليل الاخر ديالنا الدليل غير الشعب طول العدل مريم والتوي كأرضي التوي في سقط سنين التير كل شيء هراضي آخر كل شيء هاي حناشير ولا أكسوها خلقها يقدر واحد أي واحد الزهو هذاك اللي كان لا غالب أكسر برو